السلام اخوان، معكم page كاع smartphone. اخوان، كنعدوا العدة والعتاد اخوان، انطلاقا اخوان من promotion ديال العواشر. اخوان، استناونا، هذه مفاجات بزاف. اجي خويا قرب المكان غير اي واحد يدير في يدو ب 150 درهم وغيدير المكانه، كون على يقين جالس حداك كتعرفو ما كيعرفكش، سولك ما سولكش بشحال شريتي هذه المكانه، غتقول لي شحال، تقول لي شريتها ب 150 درهم. خويا اللهم بارك، كل نهار كنعطيك موديل جديد. واش هاد المكانة غتقول لي لا راه ماشي original؟ اخوان، شوف اللهم بارك، انت الصمته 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 هادي، نتحدى اي واحد دخل قلب لها في الانترنت تلقاها ب 250 درهم، 200 درهم. انا كنبيع لك مكانه كاملة design ديال ال Apple Watch huitième génération ب 150 درهم. شوف اخويا، شوف اللهم بارك، انت هاد المكانة بهاد الصمته هادي بهاد الشكل هذا، نتحدى اي واحد، ماشي غير في المغرب، في العالم باسره. شوف اللهم بارك، انت اللوينات حتى الدريات ما نسيتهمش، جبتهم بال design ديالهم، اللوين ديالهم. انا اخي ال Apple Watch série 8 اخوان، شي حاجة كنقول لك فيها l'appel كدوي بها، يجيك message ديال الواتساب ديال الفيسبوك، كيجي فيها العجب كامل بحال او. شو اللهم بارك، شوف شو البياسه كيدير، شو اللهم ستة كده. ها انت اخي كندوي معاك على شي حاجة ضربها في يدك، اقسم يمين تم غادي اي واحد جلس معاه، خويا منين شريتيها؟ غتقول لي شريتها ب 150 درهم، غنقول لا كتكذب. خفيفة ناضيه، فيها اي design بغيت تركب ودير تصويرتك، l'appel، message ديال الواتساب ديال الفيسبوك. وبشحال عباد الله؟ 150 درهم، 150 درهم. غتضرب مكانه في يدك ما ضرباش بنادم. بشحال كدير؟ غتاخذها ب 4000 درهم، انت غتضرب في يدك في كاع smartphone بشحال؟ 150 درهم. خويا انت جبدها ولصقها وتبان لك ناضيه. والدراري الدراري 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 كيهموني كومونتيرات، كنصنتهم كاملين. الدراري، واش هادي هي ولا ماشي هي؟ انا اخي جيك المسائل ديالك وضربها في يدك ودير الخف على حساب العبار اللي بغيتي. انا اخي الناس كتشوفها، انت خويا عبر على حساب العبار اللي بغيتي وسدها. واش هي ولا ماشي هي؟ خويا هادشي راه بزاف تطور اخوان، راه يوميا كنجتهدوا، يوميا كنجيب لكم الجديد. الناس كيصور ال biphone، كميه كبيرة اخوان ديال ال biphone كاين، اللهم بارك، جات كمية كبيره. نحط لكم الثمن ديال الاخوان، راه ضروري خص الثمن ما يكون حتى شي بلاصة اخوان. ودابا غندخلوا في الحصيلات اليوم اللي اليوم التفاح. خويا اليوم الحصيلة ديال الايفون، الايفون اللي فيها اغلبية ديال 14 Pro Max و 14 Pro. باش ما لقيتي في السوق غتلقاني ناقص 1000 درهم. باش ما لقيتي في اي واحد في المغرب كاين ما كان كيبيع الايفون 14 Pro Max او 13 Pro Max ناقص عليه 20000، 20000 ريال، ناقص عليه 1000 درهم. قلت الحولي اللي قالوا لنا ب 1000 درهم. دوز اخويا الحصيله. اخوان، معكم page كاين smartphone، الايفون اليوم بثمن ما كيدورش، سلع اللهم بارك، الكركاع، المومو، القرطاس. الايفون 14 Pro Max ال 512 انا اخوان، ال 256 و 128. خويا عيش درويش. انا اخي اي واحد بغى بياسه قانوني الاخوان، مسائل بال bon ديالك بكل شيء. والثمن راه باش ما قلت لكم الثمن، الايفون 14 Pro Max بشحال كيتباع في السوق؟ نقص منا 1000 درهم. ال 512 كل يقين فايت 6500 درهم، في كاي smartphone 6600 درهم، 6600 درهم ونقص 1000 درهم، 5600. الايفون 14 Pro Max 512 جيجا، 512 جيجا ب 5600 درهم، ديما نقص. ايفون 14 Pro Max 256 باللوينات ديالو كاملين كيدير 5400، 6400 درهم، ناقص 1000 درهم هي 5400 درهم، باش ما ندوخكمش بزاف. وهنا عندنا الايفون 14 Pro Max 128 جيجا، الثمن ديالو كيدير 6200 درهم، انا عندي ب 5200 درهم. الايفون 13 Pro Max هو موجود اخوان بثمن ما كيدورش في الكره الارضية كاملة. 13 Pro Max انا خويا 256، وعندي الاخوان 14 Pro، الثمنات ما كيدوروش، الثمن ما كيدورش. جي خذ التليفون ديالك خويا. باش نوضح لكم التوضيح واضح داكشي، الايفون 5 14 Pro Max 512 جيجا، l'état اللي جا، اللويز اللي بغى، 5600 درهم. ال 256 في الايفون 14 Pro Max 5400 درهم. ال 128 جيجا في 14 Pro Max 5200 درهم. الايفون 13 Pro Max 256. 13 Pro Max 256، زلو اللي بغيتي ولا اللي بغيتي. الثمن ديالها اخوان 4500 درهم. اجي معايا 14 Pro، iPhone 14 Pro 256 جيجا وعندي 128 جيجا والمومو الكركاع خويا الكريم. اخوان، 14 Pro 256 ب 4500 درهم وعندنا 128 ب 4200 درهم. انا اخي الكريم، اللهم بارك. هاد البياسه ديال 13 Pro 128 جيجا وال batterie فيها 92، غنحسبكم بواحد الثمن اللي ما كيدورش، 3800 درهم. وال iPhone 12 normal 128 256، هذه غنحسبوا لها 1800 درهم وهذه 2000 درهم. 256 وهذه 128. اخوان، شو اللهم بارك، الحصيرة كيدير اخوان ديال التفاح. انا اخوان، ال Apple Watch série 8، donc شي حاجة كضرب في يدك كتبان d'origine، هي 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 هي. اخوان، يوميا لوينات وشكال جداد. واش هي ولا ماشي هي؟ غندخلكم بوجه الله، واش هي ولا مشوف. شو اللهم بارك، اشكال وانواع. غدوز غتدخل غدوخ. 150 درهم، خذ ثلاثة اربعة حطهم في يدك وخدم بهم، صور بهم، ديرهم في، خرج بهم. خويا، راه هاد الصمته اللي مشيتي تقلب عليها والله ما غتلقاها بهذا الثمن، فايته 200 درهم. انا كنبيع لك بياسه كاملة version جديدة 2026 بشحال؟ و 150 درهم، خدامه. خويا، اول حاجة غنوصيك عليها، هاد المكانة راه ماشي ديال الماء، ما تعومش بيها، عمتي بها راه ما تخدمش لك. غندويك اخوان على ال Redmi Note 13 Pro Plus. تليفون، اول حاجة غندوي معاك، دخل وقرا مزيان وتمع عليه في السمية ديالو. انا خويا قدامك ال Redmi Note 13 Pro Plus 5G، يعني ال Redmi Note 13 Pro في ال Pro professionnel وعندك ال Plus ديالها، يعني زايدة على ال professionnel و 5 génération، 256، 8 جيجا في ال RAM، خفه نشاط، تليفون كيطير مع الطيور. بشحال؟ 2300 درهم في كاي smartphone. كندوي معاك التليفون كيجيب الميكا الجدوديه، تليفون بالميكا الجدوديه باش خارج. انا اخي، الميكا باش خارج التليفون محيد من الكارطونه وداخل عندنا باش نبيعوه بواحد الثمن اللي ما كيدورش، اللي هو 2300 درهم، ثمن ما كيدورش كاع في الكره الارضيه. عندنا Samsung S22 Ultra 12 جيجا 256 ب 4000 درهم، وعندنا بياسه ديال Samsung S23 Ultra كباله فيها شقه في ال glace، وحنا ما كنصيبوش، كنجيو باش تجي باش داير بياسه قانونية وغندخل ال paramètres ديالها وغنعطيك خويا المعلومات كاملة على هذه البياسه. خويا، اول حاجة stockage ديالها فيها 12 جيجا 256. ثاني حاجة غنشوفوها deux cartes SIM. ثالث حاجة officiel 100%. الثمن ديالها اخوان صحيحه في صحيحه كدير 5000 والصرف، انا غنحطها لك ب 3700 درهم، 3700 درهم. وعندي Samsung S20 Plus 8 جيجا في ال RAM 128، نحطك ب 1400 درهم. وال S20 normal version 12 جيجا 128 نحطك ب 1500 درهم. الناس اللي عاشقه ال iPhone 17 Pro، 17 Pro Max ما عندهاش جد، جبت لك خويا الحل. اخوان، ال iPhone 17 Pro ب 2500 درهم. الظاهر ديالو اخوان كما كتشوف بياسات، اللهم بارك، شي وحده شاعله باش نشرح لك باش تعرف شنو كاين. اخوان، هو من الظاهر ديالو كيبان لك ال iPhone 17 Pro والباطن ديالو XR، نفس الخدمة ديال ال iPhone. تليفون خدام ناضي ديال iCloud ديالك راه officiel، formater، flasher، دير اللي عجبك. غتاخذ التليفون هو انت بوحدك اللي عارفوا انه XR، هو راه كيبان كله iPhone 17 Pro 256 جيجا، وكاين 128، كاين 64، 2500 درهم خويا، 2500 درهم. لوينات واشكال، اللهم بارك. عاشق 17 Pro ما عندكش الجهد ديالو، ها هو قدامك خويا. ملاحظة اخوان، الناس اللي كتقول لك هذا XR ب 2500 درهم، هذا ال XR الا مشيت بغيت تصايبو غيتقام عليك ب 1300 درهم باش تبدل ليه العظم، كيتبدل العظم ديالو كامل اخوان باش يعطيك ال design هذا. 2500 درهم الا جيت ضرب حسابي راه ما تسلكش خويا. غندوي معاك على جوجل 9 Pro. هاد جوجل 9 Pro غنحطك بواحد الثمن ما كيدورش، 4800 درهم، 4800 درهم. 9 Pro 6000 درهم، 7000 درهم كدير في السوق، 4800 درهم. Google Pixel 9a كدير 3500، 3700 درهم، 3300 درهم. غندوي معاك على تليفون اللي هو OnePlus Nord CE 5 اخوان، 128 جيجا، deux cartes SIM، 2600 درهم. ال Redmi Note 15، Note 15 اخوان، 6000 ملي امبير في ال batterie، design واعر، ايج من الجناب، الثمن ديالو 1900 درهم. وهنا عندنا ال Honor Magic 5 Pro الاخوان، كما كتشوف فيها الاخوان 12 جيجا 512، الثمن ديالها واحد الثمن اللي ما كيدورش اخوان، احسبكم 3800 درهم، كدير 5000، 6000 درهم، 3800 درهم. باقي ما كملش معكم اخوان، نعطيكم واحد التليفون ديال Samsung Galaxy A51 5G 1000 درهم. عندنا ال Honor 200، هاد ال Honor 200 اخوان كما كنشوفوا قدامكم، ثمن واعر فيها الاخوان، غنحسبوا لكم بثمن ما كيدورش، 2500 درهم. وعندنا ال Honor Magic 6 Lite 1500 درهم اخوان. وعندنا ال Honor 200، بشحال الثمن ديالو اخوان؟ 2000 درهم. promotion ما كيدورش اخوان في الكره الارضية كامله، كلشي يدير معنا التليفون. وهنا عندنا الكمية الاخوان، Samsung Galaxy A16 128 جيجا، الشكل ديالو واعر اخوان. نصيحة لاي واحد عنده 1300 درهم يقصد التليفون ياخذو، راه blindé زوين. خرج مورا 07 وال A17، ولكن ما يوصلش ل A16 اللي عنده سمعه زوينة في السوق، والثمن ديالو كيبقى 1300 درهم. دوكا سيم جديد بالكارطونه ديالو مطرق، garantie ديال المحل، بشحال؟ 1300 درهم. خويا مكان اللهم بارك، هوتت اليوم 150 درهم، خذ مكان اخويا. هاو خويا اللي خاصو شي بياسه مرحبا به معكم. page كاي smartphone، ديما الجديد.